stage reaction. تصنيف العديد من الأكسيال توربين، أنواع الأكسيال توربين راح يكون أكثر شيء مناسب إلى أنه توصف بالdegree of reaction، راح نسميها degree of reaction or reaction ratio R. هذه راح نعطيها R capital. لاحظ منها البارامتر نقدر انه نصنف هذه الانواع لكل of each stage، لكل مرحلة لها reaction ratio، بدلا من النسبة اللي هي CY2 على U مثل ما استخدمناها بالمحاضرات السابقة. العديد من هذه التعريفات الرياكشن المتوفرة عندنا هنا شون راح نعرفها. يقول the classical definition، التعريف التقليدي أو الماشي is given as the ratio for what? The ratio of the static pressure drop. إذن هي النسبة بين static pressure drop in the rotor to the static pressure drop in the stage. هذه الستيج عرفناها منين تتكون من صفر. إذا هذه نحسب الستاتيك بريشر دروب بالروتر على الستاتيك بريشر دروب من الستيج كلها. هذا واحد من التعريف. However بالإضافة it is more useful to define the reaction ratio تعريفها as the static enthalpy drop. كان هنا static pressure drop، هنا لا، static enthalpy drop in the rotor to the static enthalpy drop in the stage. نفس التعريفات، لكنه هنا ياخذ static pressure drop، هنا راح ياخذ static enthalpy drop. ليش؟ because it has become in effect connected statement of the stage flow geometry. هنا هذه راح توصف لي شكل الماكينة، يعني الأكسيال توربين. لذلك فإذا راح ناخذ التعريف الثاني اللي هي R تساوي لنا H2 minus H3. لاحظ بالروتر هنا 1 و2 بالدخول والخروج للنوزل، 2 و3 اللي هي الروتر، H2 minus H2 على الستيج كلها من H1 minus H3. فإذا هذه المعادلة أقدر أسميها reaction. If the stage is normal، لاحظ normal يعني قلنا احنا شنو؟ C1 is equal to C3. بما أنه عندي هسه هذه the stage is normal يعني معناته C1 is equal to C3. إذن هذه الرياكشن شو راح تكون؟ احنا قلنا بالروتر static enthalpy drop H2 minus H3. هنا تغيرت من ال H1 minus H3 إلى H0 1 minus H0 3. ليش؟ بدلناها إلى الستاغنيشن enthalpy drop. راح نستخدم المعادلة اللي هي 4
المعادلة اللي هي كانت H2 بلس نصف W سكوير يساوي H3 بلس نصف W3 سكوير، اللي هي راح تساوي لنا كانت H0 2 relative يساوي H0 H0 3 relative. فإذا هذه المعادلة راح نستخدمها اللي هي 4/18 و4/4 R يساوي نعوض عن H2 minus H3 بهذه العفو راح تصير ماينس، هذه راح تصير ماينس، هذه ماينس بالمعادلة. فإذا R راح تساوي W3 سكوير minus W2 سكوير على 2 U في C Y2 زائد CY3. إذا وعندي أيضا H01 minus H03 يساوي لنا U CU2 plus U3 نعوض مكانها. فإذا نحصل على أنه degree of reaction degree هي الفرق ما بين relative velocity اللي راح تحدث بالروتر على 2 في سرعة الريشة زائد المركبة اللي راح تكون CY2 زائد CY3. Assuming constant axial velocity through the stage. لاحظ نفرض انه راح تكون constant axial velocity through the stage. بالتالي فإذا ال R راح يساوي هذه نقدر رياضيا نحلها بهذه الصيغة على 2 U CY زائد CY3. إذا يساوي هذه يساوي W3 minus W1. ليش؟ لأنه راح يكون لأن constant axial velocity راح يبقى عندي 2. لاحظ إذا فرضنا أنه constant axial velocity through the stage معناته أنه هذه قيمة راح تساوي لنا هذه. إذا عندما نشوف فيجر 4.1 ايش راح نلاحظ؟ راح نلاحظ انه CY2 تساوي لنا relative velocity U2 زائد U، وال CY3 يعني نشوف هذه المركبات، CY3 يساوي لنا WY3 minus U. هاي نشوفها من رسم المثلثات. راح بالتالي نحصل على انه reaction يساوي لنا CX على 2U tan بيتا 3 minus tan بيتا 2. وإنه لاحظ هنا دلالة الفانكشن من إلى بيتا 3 وبيتا 2. أو نستخدم إنه نقول R يساوي لنا نصف زائد CX على 2U tan بيتا 3 minus tan ألفا 2، لأن استخدمنا بيتا 2 إلى ألفا 2. إذا جاءنا هذه النصف حسب القيمة اللي موجودة مثل ما تعلمناها. فهي راح تصير بهذه المعادلة أو بهذه الصيغة. if بيتا 3 يساوي بيتا 2، بيتا 3 يساوي بيتا
2 the reaction is 0. لاحظ، نرجع للمعادلة اللي قبلها، هذه المعادلة اللي قبلها بيتا 3 يساوي بيتا 2، إذا الرياكشن يكون to 0. أما إذا كانت بيتا 3 تساوي إن ألفا 2 هنا، the reaction is 50%، يعني النصف اللي هو 50%. These two special cases are discussed below in more detail. راح نشوف إذا كان 0 وإذا كانت 50% شو التأثيرات اللي راح تكون.